ايه يا عم تحب؟ هو انت مش انسان؟ احبها ازاي يعني يا حمو؟ طب افرض بقى قالت لي انا عايز اشوف شكلك. ما توريها وشك يا ابني انا ربنا خلقني ان انا شكلي حلو، فاي حد بيشوفني من جمالي بيموت. يبقى الله يرحمها. بقول لك ايه يا نور، انا شفت ولد الصبح حكايته غريبه كده. يا بنتي انت مجنونه؟ ولد ايه؟ انت مش عارفه ان وليد بيحبك؟ وليد مين ده اللي بيحبني؟ انا عمري ما ببص له. وبعدين عايزه اعرف ايه حكايته الغريبه ده. هو ماله؟ في ايه؟ في شيش كده على وشه كانه محروق. ايه؟ نعم. بقول لك يا وليد، انت عايزين نروح واحده عناب اللي بيعدي الامتحان. تعالى يا وليد، انا عايزاك، هعزمك على عناب. هو انت واقف هنا بتتعزم على عناب وملوكه بتاعتك معجبه بواحد؟ ملوكه مني معجبه بواحد؟ الواد بتاع الشاشه اللي عدى من قدامنا الصبح. واد ابو ماسك ده؟ شفت ودنك يغمى عليا بس. بقول لك ايه، قوم لي كده.